sport, Popo sport, sport, Popo sport, Popo sport, sport, Popo sport, sport, Popo sport, sport. سلام زخبركم تخطاتلتي على توزينا سبورت النهو سناي مكتتال مبل 12 مدرغ تور دي فرانس لومي 179 نتب 1 كيلومتر رحقت أبز شفنلو تيم ميرلر نسالساي غزي ناي مدرغ عوض بمزقاب حاتريك سريحهم إيرتراوي أولمبيكاوي تقلداماي بينيام جرماي رابعاي ترتحيزو وردر كود خلو أولاف كوش كالاي ياسفر فليبسن كاسالساي ترتاب بمحاز وردروم وديوم إز مدرغ كم ناي كتصبتا وردر مدرغ ويكا كم ناي جول وردر سلستحسبة زلع على توهيب وزن برنتبي 95 نيرو وناني كتاليا ماليا زلو مات بيدرسن أبز حلفة مدرخات زنس أفو فللي أبز مدرخ كسئنلو زخل كتاليا ماليا خا كساب كابزبانو كوردا زكا على اللخونتات كسعب تخلو بمنبارو ليدل تريك نزس أوتا أم غلاسيا تسأميدا وعلام 179 كيلومتر كم جول تقصيرو بدالو تنايز وردر زخونة أبز إرجيا زنبر عقب ملكعي وي كاتاغورين تزيتو وحبو أبسلس تجت أميتات زنبرة كسب 4.9 ميتاويت مقنان زنبرن عقب جن نزوم نينت بتقدمتي فتنتي نيرن نقط أليا ماليا زك على سوزلو تقدمتي فلما نحد حدهم استفتاتنولو 45 تنت بشمونتي كيلومتر مستوعزيهم نيرم بيني فليبسن ميرلر أبزاني نتبقص بتاودر اتزلع على نتبي بعلم كوستو إذا قدسهم نيرو زهدمو تقدمتي نتي كاب 25 زجمر نت بنت دعوة سيدهم مدن مار بيدرسنيو زخصم نيروم كموس لزخونة دما اتي عبزني لو معمت وددر معلتا ونهادمة نماليا لوتو انتر مارشي بزعاقي زوع وعزلو بيستوفر بابتيستا كادم كله شلالي لاري اتوم عباي قجلة بحبار نعبيت نايك اصبتا وددر تقلادم تحيزا عبستت امات امتلو مار بيدرسنيو قدي محنساس بمرقاس عسرانت بوسيدوم بيني افلما عبد حريت قوما بيدرسن كوينو بصبوق تبقيسو كوان تنبرا بيمان كحالفو عبزفتنا جن فليبسن بدحريت سلز قرابو بدل فتسيمو نتبو خيسرس بمسكا بقصبتيو دوكب المريسوم كموت ايتو خا فليبسن بيمان حاليفو 16 نتبو خوصد كله اتم بدحريز نبرو تيم ميرلرن ماكس كانترنكا بتخطاتالي رابعين 50 درجة بمحز 14 نتبو سيدوم بيني أبزع أصبتا وردر 10 نتبي وسيدو بيدرسن 10 فليبسن كا شدش تنت بس لزخصبلو نابتس طرفه لعلمية 30 كيلومتر كم رحو خلو بيني كابكت أليا ماليا ب55 نتبي كرحق كلو مس فليبسن زنبرو فلليكا كاب 10 شوعت ناب 10 حدا يوريدوم دحرزي اتزعبي يقلس كابتا حدا نتبي 8 كيلومتر رحقت 4.9 ميتاويت كا ناي مقنان عقن زنبر عقب كوت دي كوزي جميروم ليدل تريك دنماركاوي تقدامايا مات بيدرسن امناي مودا تقصبتا وددر مس بيني فليبسنن ميرلرن كورادر كمزي كالتردئة نفرق زوردر زحازتا قتل ماليا كيتسنا نزوردر كتبر تعط رايو مرج انيروام إذا كانتا ولاكوا كالق تقدامايا خوان ايسوون صعدا ماليا حيزو بمهلاو كاب صباح نعوز خون حيلك تأكب انتنبرا لومجن قتل ماليا كاب زبانا كتورد كمزي لاس لز قدمت كوين سيمنس كي ترفع أبقدميت أقديماتهم بتي زاغان تاز فترة نهاري 10 شوعات تقردم تزحزت بجلة فتيرة فليبو غاناخا كوتت أمس جمرة عدل بعل بيني نتمنى موساد عدلهم أبحادقا يوديقو نيروم ناي فليبسن غانتا ألبسين كمون ناي ميرلير كلب سويدال كيك ستيب أبزسكت ألو دما NSN زا مدرخ ناي بين مدرخ مخانا بمئمان أبقدميت كوينا ملو نتاقو جلنا يمحواس امام اما اقرات سكيماتهم سليتوا دما ننهري ايطالياوي فليبو غانا ابحث الرحقات ابتتقص السرايات ياتهم
ትረክ ሓደ መጥቃዕቲ ፈሽልዋ እንትኾነ ግን ደው ትብል ኣይነበረትን ኣብታ 2.5 ኪሎ ሜትር ርሕቀት 3.9 ሚእታዊት ከዓ ናይ ምቕናን ዓቕን ዝነበረ ዓቐብ ኣብ ዝበፅሐትሉውን ካልኣይ ተሪር መጥቃዕቲ ኣቐፂላ እቶም ቀጠልያ ማልያ ክሕልው ኣብ ቅድሚት ዝነበሩ ተቐዳድምቲ ሊድል ትሬክ ኩሉ ሓይሎም ፀንቂቖም ኣብ ዝወድኡሉ ማት ፔደርሰን እውን ባዕሉ ክልተ ግዜ መጥቃዕቲ ፈቲኑ እዚ መጥቃዕቲ ንሰለስተ ዕላማታት ነይሩ ቀዳማይ እንተዳ ሰሊጥዎ ካብ 15 ኪሎ ሜትር ዘይበዝሕ ርሕቀት ተሪፉ ብምንባሩ በይኑ ወይ እውን ምስቶም ዝስዕብዎ ኸይዱ ክዕወት ካልኣይ ኒቲም ሜርለር ፊሊፕሰንን ቢንያምን ካብታ ኣቐዲሙ ክካየድ ፀንሐ ተደጋጋሚ መጥቃዕትታት ከየተንፍሱ ቀልጢፉ ክዓብስ ሳልሳይ ከዓ ብመጥቃዕቱ ዝተጓደለት ጉጅለ ሒዙ ንቕድሚት እንተደኣ ኸይዱ ብኸምዚ መንገዲ ቅድሚ ሕጂ 20 ግዜ ተዓዊቱ ብምንባሩ ናይ ዓወት ሓዲድ ንምርጋፅ ፔደርሰን ካብዞም ዕላማታት ብገለ ሸንኹ ንውሕዳት ኣብ ቀዳሞት 10 ከኣትው ዝኽእሉ ዝነበሩ ተፃወትቲ ስለ ዘድከመ ንነብሱ ገለ ቦታ ፀሪጉላ እዩ እንተ ዝዓበየ ዕላምኡ ግን በዓል ቢኒ ክምህ ክብሉ ስለ ዘይከኣሉ ኣይሃረሞን ጾታ ናብተን ናይ መወዳእታ 2.5 ኪሎ ሜትር ክበፅሕ ከሎ ኤንኤስኤን ባሕሬንን ንቕድሚት ወፅየን ምርሒት ክገብራ እኳ እንተፈተና ዝቐልጠፋ እዩ ዝመስል ነይሩ ቢኒ ኣብ ቅድሚት ቦታ ንኽሕዝ እወንታዊ ኣበርክቶ ዘይነበሮ ከዓ ኣይኮነን እቲ ናይ ብሓቂ ናይ ቅድድም ብሽክለታ ምርሒት ወይ ሊድ ኣውት ዝገበረት ግን ኣልፐሲንያ ነይራ ያስፐር ፊሊፕሰን ኣብ ቅድሚኡ 3 ደቂ ጋንቱ ምሰገደመ ዋላ እኳ ቢኒ ኣብ ሻድሻይ መስመር ሜርሌር ከዓ ኣብ ሻብዓይ መስመር እንተነበሩ እቲ ናይ 2023 ዕውት ቀጠልያ ማልያ በልጅማዊ ተቐዳዳማይ ናይ ዝውድድር ቀዳማይ ናይ መድረኽ ዓወቱ ክሕዝ ይመሲሉ ነይሩ እንተኾነ ሕጂ እውን ደቂ ጋንትኡ ምስ ገደፍዎ ብቕልጣፈ ሜርሌርን ኦላፍ ኮጅን ክቕደም ግዜ ወሰደን ቲም ሜርሌር ቀዲሙ ናይ መወዳእታ ሕንፃፅ ረጊፁ ኦላፍ ኮጅ ስዒብዎ ፊሊፕሰንን ቢንን ከዓ ተኸታቲሎም ሳልሳይን ራብዓይን ደረጃ ሒዞም ንድሕሪት ግልጽ እንተበሉ ግን ፔደርሰን ካብኦም ኣይረሓቐን ምስ ቀጠልያ ማሊኡ ታሽዓይ ደረጃ ኣትዩ እቲ ዝደለይዎ ፍልልይ ኣየንፀፉሉን ሊድል ትሬክ ን33 ኪሎ ሜትር ብዘይ ንሕስያን ብዘይ ቀልዓለምን ኣብ ዝረገፀትሉ ኤንኤስኤን መስመር ቢንን ኸይቁረፅ ዝተፃወተቶ ተራ ክትምገስ ይግባእ እዩ ዋላ እኳ ኣብ መወዳእታ ከምቶም ንፊሊፕሰን ክሳዕ መወዳእታ ዘብፅሑ هو سلسته استقدموا تقدمتي البسين انت زي كونتلهم بيني امونغو وددر بيدرسن 10 نتبي كسيبلو بمنبارو اموداتا 15 نتب انتفليو 5 نتب ترايو بلج اغيرو اتزغر مصيت نايلو مغن قلس قطليا ماليا دحر لومي ناي كلت سبات زي كونه 4 تقدمتي امونغوم ني 50 نتب فللي تراي غيروم نحنت ماليا راحصوم كوصو مخانوميوم بيدرسن 350 شوعتن بيني 310 شوعتن فيليبسن 311 ميرلر 300 شوعتن أب 10 مدرخات زحزو خوينلهم بيدرسن نبيني ب4 نتبي قدمو بيني نفيليبسن ب6 نتبي بولصو فيليبسن كا نميرلر ب4 نتبي محدقوم قلس زوم 4 عبيت تقدمتي نحنت ماليا دمايو دحر لومي تور دي فرانس ناي بيج ماليا قلس تراي كم زي كونه مسكيرو زلوم حنت حماق معلتي ويون مودقتي كابز قلس تقليلا توصاكا غزي تبصيحو كله امونغو زكايد ناي نطبق صبتا وددر ناي فرد قلس كوينو مبل 10 مدرخ كاب مدففا حليفا كساب اب ساعات لعل 3 كيلومتر ناخدكا امودا 400 متر مودا بصيحام أبزنا يلوم مدرخ فرناندو غافيريا ناي تقدماي بحرين فيكتوريوس غوما نشتو متنخاف انتجبره مستزنبورو فتنت جن بشكلتا مقصصار ابياتو اب صرغيا كسطاحي تجديدو بسونكو خا بزحت تقدمتي فوكيسن كبيدن مغداتي كغاطموم كيللوم نايت مالي عوت مدرخ نرويجاوي سورن رونغ سايد ابز حلفه مدرخ بيني عقيتو نيلو بزح مغلصيتات كم زهابه زفلت كوينو لومي كابو زخف مصي والله انتاي مغلص كم زهبلو دما كنسمعو إنا فرناندو غافيريا مسناي انتر مارشي جونو بيركومس مسبرت سلزقات كابزو وددر كاللي يتقديدو مالو مبل 10 مدرق تور دي فرانس صباح 350 كيلومتر رحقتي خشفن
إذا مدرخ أتوم ناي جزين ناي عقبن تقدمتي زفتاتنولا مدرخ عبر سموخانا إتا أمونغو تكاد ناي نتبغ صبتا ورد دحر 137 كيلومتر سلتكاد زهادمو تقدمتي كعوتولا كم زخوري زقمات كساب مدرخ 17 بيني زركبهم ناي كصبتا ورد تقدمتي نتن أمونغو ورد زكايدا كصبتا ورد شلل كيبولي كتافولن صبوق عدل نبيني بزحات تقاتلتي بيني مسمولو بقعتو ألو ديو بيني كاتاليا ناي موسى تخلقو كتصال ديو إلكم نزصحفكم لي دما بقعتو أبزت أمامن ناي كاتاليا ماليا عدلو خا ملو كمزلو امنتي جزيدا أكي وصل النمبر نستاستيكس ناي زوردر حدا بحدا متنتن ينيرنا دحرمات بيدرسن اتنزا ماليا زغربة تقردا ماي مخانو كي زنقعنا بيني حنتناي مدرخ عوض أمزجيبون تزنبر نتبو أبي مبتصحيلنا كنحسب دما يقبعنا يو تيم ميرلر كابتن 300 نتبو اتن 211 بناي مدرخ عوض استمزقبعين نايمات بيدرسن كا كابتن 357 نتبو اتن 7 بتمساسال أقبابين مسئين بينغن 317 نتبو بغض علي كاب نتبو كير حق زأكبنيو سلزي ناي مدرخ عوض كي مزقبه أبقلس كتالي عماليا انت دعالو خينو كتسال النت ويكا كونسيستنسي ناي عقمون ناي كلتشحن 24 تاريخ نمدقام زلو قرب النتنيو زرقاقز قطم هاقراوين غانتاتات أرجنتينان إنجليزن تاكتيكاو تنتانتات كامها وزيو لومي أب قداي دسيتات فوكلانديو أكاتاعي أرستفت إرزالوم محبر كعس أقرأ علم فيفا تساوت أرجنتينا دحرناي تمال مشات عواتهم أوشت ميدا اتن دسيتات ناتنا ينزبل بانر بمحازم مغزعتن مهاب أبزر الرب كمزلو يزبر بوزحات وغنات اتجيغات تفتسيمو كنسو فيفا كساب سنبت نايفتس أمز قوطها زحلف حيزوك أن أنت دعوسينو كبيرنا قفيتا كم زور ديم زغلصوم فيفا أقدمو تساوت أرجنتينا نتيب شحنت شعات 180 كلتن تولي عزنبرا قجت زملك الدرفي أما غير كفلهم دحر مدرافهم كيك أسعى عينو عميتو كم زحلفو بمزكار دما حجخا قلتو سقمتي كم موساد يدحر حرالو النبلا دما مع كان زينا إنجليز يقاو حلوام تخلق لي مانشستر يونايتد لياندرو مارتينيزن ناي توتنهام كريستيان روميرون نتي دسيتات فوكلاند ناتنا ينزبل بانر حيزوم أما أكل ميدا مزلالهم نا بريمير ليج مستملسو كاب إنجليزاويان انتي عين التعاومو كقات موميو غانا باقويو أسكي فوزلهم قدامي منستر إنجليز سير ستارمر درو فيفا مرمرا كايتس أو يعلم وهابق الله يتقدامي منستر وانش عالم ناتنا انتزيكونت اتن دسيتات جن بسحيتنا ينكبلون ملغت السديد اللهم قدامي منستر إنجليز سنبت نمن يكدقف تباحيلو بستحاتة اللخاء نخرتي انغانتاتات جنكا بفلاي نسب انيا قبليو أرجنتينا وانش عالم كتوصد كم زيد اللفليتوم أبشحنت شعات 180 كلتن بزن كاب أرجنتينا 300 مايل سريق انزر كبا دسيتات كوينات عبستلع للو بوغن كلتي ان هاقرات شعات 100 شوعات سبات كم زموتو سبسابات يردوم واغان دادي أملا علم سماي تسقيلو بزلو اللغزي ناي نيمار مقايز اتمركب ملو تانكا حنساب كمل 115 شح باوند كم تخفل محبارو نبوزحات واغانات اقريموم ازا إنيوتا زسما مركب نيمار واغاون 10 مليون باوند بمخانو حنساب نداد مليئة 115 شح باوند انت تفقت يقبع يزبلون اي تسانون متحزن دادي نايزا مركب استاذ 3 لتر ندادي زحز نسمون 3 باوند نداد زهل لغسب اتناي نيمار مركب تطفو جنزب ناي 37 عمت ناي ندادي حساويو نيمار جن ابي اس جن الهلالن بفلاي بزاكبو جنزب تغلال حبتو 850 مليون باوند سلازقمت زا مركب ندادي كيتود علي ويكا واغا ندادي كبيرو ليلو كاب مملعا وي مزوارا دحرز بالايكونن ازا 46 متر قمت زلوا مركب عبحرتات ريو دي جانيرو ملحق عسريدا زلام نزا مقايز مركب مزوار كم صبق هو زقصر انتخونه نيمار جن ابزنيلو معمت وانش عالم 37 دقايق طراي تساويتو كاب مجلاب نرويجاويان كدحنا نبرازيل زي مخالو حقوس ايكونن زخرم زلام
አርሰናል ንናይ ክንፍ ተጻዋታይ ክለብ ብራክ ክሪስቶስ ዞሊስ ንምፍራም ኣብ ስምምዕ ከም ዝበጽሐ ተፈሊጡ ብመሰረት ዴቪድ ኦሪስተን ኣብዛ አትሌቲክስ ዘርግሖ ሓበሬታ አርሰናል እዚ ተጻዋታይ በ40 ሚሊዮን ዩሮ ናብ ኤምሬትስ ከተምጽኦ ተሰማሚዓ ዘላ አርሰናል አቀዲማ ንሊያንድሮ ትሮሳር ናብ በዚኽታስ ከም ዘፋነወቶ ዝፍለጥ ኮይኑ ጋብሪኤል ማርቲኔሊውን ኣብ መንገዲ ከም ዘሎ ይዝሕበር ቲዞሊ ዝሓለፈ ዓመተ ስፖርት ማልያ ክለብ ብራክ ወዲዩ 22 ሸቶታትን 29 ሸቶ ዝኾና ኳዓሳሱን ዝሰርሐ ብምዃኑ አርቴታ መሳርዑ ኣብ ምድልላል ኣብ ዝገብሮ ዘሎ ወፍሪ ጽቡቕ ገስጋስ ምዃኑ እዩ ዝእመነሉ እቲ ግሪኻዊ ጋንቱኡ ዘውዲ ሻምፒዮን ክደፍእ መሪሕ ተራ ከም ዝተጻወተን ዝበለጸ ተጻዋታይ ፕሮ ሊግ ቤልጅየም ከም ዝተሰምየን ይፍለጥ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ክሪስቲያን ኖርጋርድ በክሪስታል ፓላስ ይህደን ከም ዘለውን ተፈሊጡ እቲ ተጻዋታይ ካብ ብረንትፎርድ ናብ አርሰናል ካብ ዝጽንበር ኣብ ቀዳማይ ዓመቱ ይክፋኖ ከም ዝኽእል ዝግለጽ ዘሎ ንሱ ዝሓለፈ ዓመተ ስፖርት ናይ ጸወታ ደቃይቁ ኣብ 101 ደቂቕ ጥራይ ከም ዝተሓጽረን አርቴታ ከዓ መስመር ምክፍፋሉ ንምትዕርራይ ይሰርሕ ከም ዘሎን ይዝንገር አርሰናል ብዘይካዚ ምስ ጋብሪኤል ጀሱስ ውን ክትፈላለ ምዃና ምንጭታት እንግሊዝ ይረድኡ ኣለው ጋነርስ ካብዚ ብራዚላዊ 20 ሚሊዮን ፓውንድ ከም ትጽበኽ ግለጽ ከሎ ኢንተር ሚላን ድማ ተገዳስነት ካብ ዝሕደራሉ ጋንታታት ኮይናላ ወላኳ ናብ ሃገሩ ተመሊሱ ምስ ፍላሚንጎ ክጻወት ተኽእሎ እንተሎ ጁቬንቱስ አትሌቲኮ ማድሪድ በዚኽታስን ፈነርባችን ውን ድሌት ከም ዘለወን ናብ ሓለፍቲ ዕድጋ አርሰናል መልእኽቲ ሰዲደን ኣለዋ ጀሱስ ምስታ ፕሮፌሽናል ናይ ኩዕሶ እግሪ ህይወቱ ዝጀመረላ ፓልሜራስ ክጻወት ድሌት ከም ዘለዎ እንተኾነ ግን እታ ጋንታ ኣብ ፊናንሳዊ ቅልውላው በምህላዋ ክሰምረሉ ከም ዘይክእል ቀረብቱ የፍልጡ አርቴታ ዘይድልይዎ ተጻወቲ ኣብ ዘፋንወሉ ዘሎ ግዜ ነረሚ ሉብኪንስኪ ከዓ ካብ መሰልጠኒ ማእከሉ ናይ ፕሮፌሽናል ኮንትራት ሂብወሎ እዚ ወዲ 17 ዓመት ሓላ ውልዳት ዝሓለፈ ዓመት ናብ ዝመሰልጠኒ ማእከል እኳ እንተመጸ አርቴታ ግን ቀዳማይ ናይ ፕሮፌሽናል ኮንትራት ክህቦ ድሕራ ይበለን እቲ ሓላ ውልዳት ዝሓለፈ ዓመት ስፖርት ኣብ ፕሪሚየር ሊግ 2 10 ግዜ ናይ ምስላፍ ዕድል ከም ዝረኸበ ይፍለጥ ክቡራት ተኸታተልቲ ነዚ ዕለት ዘዳለኽዎ ትሕዝቶ ኣብ ዝተፈጺሙሎ ስለምክትታልኩም የመስግን ሰላም ወሰናይ